السلام عليكم. ان شاء الله في هاد لا سيونس هادي غادي نديرو لا سويت ديال تي بي 1 في الجافا سكريبت. دونك كنا ديجا شفنا في لا سيونس 1 شنو هو المقصود بالجافا سكريبت. كنا قلنا تو سامبلومون بان الجافا سكريبت هي عبارة على واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون، يعني لغة ديال البرمجة برينسيبالمون اوتيليزي فاش في لي باج انترنت. يعني هاد لو لونغاج دو بروغراماسيون حنا كنعتمدو عليه في لو طون اللي كنكونو شنو كنديرو لا كرياسيون ديال واحد لا باج انترنت. مثلا كنا خدينا واحد ليكزومبل ديال كنا خدينا اكزومبل ديال فورمولير. قلنا الا كنتي باغي دير لانسكريبسيون او بيان بغيتي دير لا كرياسيون ديال واحد لو كونط، فطبعا كيطلبوا منك هادوك الناس انك تدخل دي دوني، و الا نسيتي مثلا واحد لا زون دو تاكس ولا واحد لو شون فيد، فعن طريق هاد لو لونغاج اللي كيتسمى جافا سكريبت لن تتم عملية التسجيل ديالك الا كملتي هادوك لي شون اللي كانوا عندك فيد. دونك كنا ديجا شفنا هاد ليكزومبل هذا في لا سيونس 1، en même temps كنا كومونسينا فاش في لي زيكزارسيس في طرافو براتيك 1. دونك دابا ان شاء الله غادي نديرو لا سويت ديال هاد لي زيكزارسيس، و اخر اكزارسيس كنا وصلنا له هو هاد ليكزارسيس 8 هذا. دونك دابا ان شاء الله غادي نشوفو كيفاش نقدو نديرو هاد لا دات دوجوردي. يعني طلبوا منا في ليكزارسيس او بيان في لينونسي ديال ليكزارسيس 8 قالك انسيري لا دات دوجوردي دون لو دوكيمون. يعني حنا شنو بغينا نديرو؟ بغينا نديرو لانسيرسيون ديال لا دات ديال اوجوردي في الدوكيمون اتش تي ام ال ديالنا عن طريق جافا سكريبت. دابا هما عطاونا واحد ليكزومبل، قال لك خاصك تافيشي ليا نو سوم لو كدا كداشي، يعني لا دات دوجوردي اون ميم طون الساعه ديال داك المومون اللي نتا فيها. دونك كوم دابيتود خاصك دير لا كرياسيون ديال واحد لا باج اتش تي ام ال، سينون غادي تكملوا على لا باج ديالكم اللي ديجا نتوما كنتو خدمتو في لا سيونس ايكولي. وطبعا قلنا في لو طون اللي كنكونوا باغيين نخدموا واحد سكريبت، فراه خاصنا اوبليغاتوارمون نحطوا داك السكريبت ديالنا في وسط ليليمون سكريبت سلاش سكريبت. يعني هادي راه عباره على واحد لا ميثود اللي انترن، سينون كنعتمدوا على دوطخ ميثود اللي هي اكسترن، وهي اللي كنقوموا باش بلا كرياسيون ديال واحد لا باج اللي كتكون باج جافا سكريبت. دونك دابا غادي نشوفو ان شاء الله السوليسيون ديال هاد ليكزارسيس 8. دونك طلبوا منا في لينونسي ديال داك ليكزارسيس نديرو لانسيرسيون ديال لا دات دوجوردي. يعني انا خاصني فاش نانسيري لا دات ديالي يقول لي اكزاكتومون فوالا هادي هي لا دات ديالك، هادي هي الساعه ديالك. دونك اول حاجه غادي ندير كما العاده ديكلاراسيون ديال دي فاريابل. دونك var بحال دابا x y z مثلا و w. اول حاجه غادي نكومونسي بها هي في البدايه غادي نصوب جوستومون الساعه ديال هاد لو طون هذا. يعني لو طون اللي انا خدام فيه بغيت نافيشي جوستومون الساعه. يعني هما شنو طلبوا منا نافيشيو لا دات اكزاكت بالاضافه لاياش للساعه. اول حاجه نكومونسيو بها هي الساعه ديالنا، ومن بعد ان شاء الله شنو غادي نديرو؟ غادي نصوبو لا دات دوجوردي. دونك بغينا نصوبو الساعه ديالنا، تيقول لك خاصك اوبليغاتوارمون شنو تصوب واحد الحاجه اللي كتسمى اوبجي. الناس اللي شافت واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي هو جافا غادي تكون عارفه شنو هو المفهوم ديال اوبجي. بارابور لي جون اللي ما شافوش جافا او بيان واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي اورينتي اوبجي او بيان دونكابسولاسيون، دونك اوتوماتيكمون ما تخافوش لو طون اللي غادي نوصلو لوبجي ولا كلاس غادي نشرحوها اون ديتاي. دونك انا شنو درت؟ اول حاجه حطيت سكريبت سلاش سكريبت. علاش؟ لانني غادي نعتمد على واحد سكريبت باش نافيشي به لا دات دوجوردي. وقلنا اول حاجه غادي نكومونسيو بها هي نعرفو جوستومون الساعه ديال هاد المومون هادي. درت var x y z w، يعني تو سامبلومون درت ديكلاراسيون ديال دي فاريابل اللي انا خدام بهم. ودابا غادي ندير لينيسياليزاسيون ديال كل فاريابل. غادي نجي نقول له x كيساوي شنو؟ كيساوي نيو ديت. دابا هذا من نحطيش انا هاد نيو ديت هو عباره على اش؟ على اوبجي. او ميم طون هاد ديت هاد راه عباره على واحد لا كلاس اللي
دي programmers او بيان developers اللي صوبوها لينا. يعني انا شنو درت لا كرياسيون ديال واحد لوبجي، وقلنا هذيك ديت هي عباره على واحد لا كلاس اللي واحد الناس صوبوها لينا. يعني حنايا غادي نديرو الاستعانه بهاد لا كلاس هادي باش نقدو نعرفو شحال هي الساعه ديال هاد لو مومون هادي او ميم طون لا دات دوجوردي اكزاكت. دونك خاصني اوبليغاتوارمون شنو ندير واحد لوبجي. يعني هاد الكتابه انا اللي كتبت هنايا. يعني فاش كتقول نيو كتعني بانك درتي واحد الحاجه اللي كتسمى اوبجي. ديت هي عباره على واحد لا كلاس. هاد لا كلاس كاينين دي بروغرامرز او بيان ديفلوبرز اللي ديجا صوبوها لينا. يعني دابا باش انا نقد ندير لانسيرسيون ديال واحد لا دات او بيان ديال واحد الساعه ديال هاد المومون، خاصني نستعن باش بهاد لا كلاس هادي، لان هاد لا كلاس هادي هي اللي غادي تساعدني فاش في لانسيرسيون ديال لا دات دوجوردي او ميم طون الساعه. غير شنو هو المقصود اكزاكتومون باوبجي ولا كلاس؟ انا قلت لكم بارابور الناس اللي ديجا شافت واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي مثلا تريتات فيه بروغراماسيون اورينتي اوبجي او بيان بروغراماسيون دونكابسولاسيون، دونك ما غاديش تلقى مشاكل في الكلاس وفي لوبجي. بارابور لي جون اللي مازال ما شافوا هاد لي لونغاج هادو، لا داعي للقلق. لو طون اللي غادي نوصلو لا كلاس او ميم طون لوبجي غادي نشرحوهم كوم il faut. ça marche. دونك اول حاجه درت هي لينيسياليزاسيون ديال الفاريابل ديالي اللي هو اكس. قلت له اكس كتساوي نيو ديت، وقلنا هذا عباره على ايش؟ على واحد لوبجي. الوغ دابا شنو غادي ندير؟ غادي ندير ايكغيك. شنو كتساوي ايكغيك؟ كتساوي اكس، هاد اكس هاد لوبجي هذا بوين get. شنو انا علاش كنقلب؟ انا علاش كنقلب دابا جوستومون على الساعه ديال هاد المومون اللي انا فيها. يعني غادي نقول له get hour get hours. سي بون، خاصنا اوبليجي نفتحوا الاقواس ديالنا بوان فيرغول. دابا هاد الكتابه هادي انا غادي نشرحها لكم. قلنا date هي عباره على واحد لا كلاس. هاد لا كلاس هادي راه غادي يكون فيها جوستومون دي سكريبت اللي عندهم علاقه بلا دات. يعني هادوك الناس اللي صوبوا لينا هاد لا كلاس اللي سميتها ديت، راه الا مشينا لهاد لا كلاس اكزاكت ديال داك الناس شنو غنلقاو فيها؟ غنلقاو فيها دي سكريبت. هادوك لي سكريبت هما اللي كيمكنونا من شنو؟ من اننا نتعرفوا على لا دات دوجوردي او ميم طون الساعه ديالاش ديال اوجوردي. جيت قلت له بان اكس راه كتساوي نيو ديت، سا مارش. و ايغريك شنو كتساوي؟ كتساوي اكس بوين get hours. دابا الا مشيت لهاد لا كلاس هادي غادي نلقى عندي واحد لا ميثود اللي شنو سميتها hours. hours باش نقد نسترجع الساعه ديال هاد اللحظه هادي. خاصني اوبليغاتوارمون ندير هاد العمليه هادي. يعني شنو درت؟ قلت له نيو ديت. قلنا هذا راه عباره على واحد لوبجي، وهاد ديت هادي عباره على واحد لا كلاس اللي هاد لا كلاس شنو فيها جوستومون دي سكريبت. هادوك لي سكريبت هما اللي كيمكنوني باش نتعرف على لا دات دوجوردي او ميم طون نتعرف على الساعه ديال هاد المومون اكزاكت. سا مارش. الوغ فاش جيت لايكغيك درت ليها لينيسياليزاسيون ديالها. قلت له اكس بوين جيت اورز. كيف بحال اللي كنقول له هاديك لا كلاس اللي سميتها ديت. اول حاجه هاد لا كلاس اللي سميتها ديت حنا فين حطيناها في الفاريابل اكس. سا مارش. دونك جيت قلت له هنايا لا كلاس اللي سميتها اكس فيها واحد لا ميثود سميتها hours. هاديك لا ميثود اللي سميتها hours بغيتك تاخد ليا منها شنو؟ الساعه ديال هاد المومون هادي. منين كتقول له get كيف بحال اللي كتقول له خذ ليا، بحال اللي كتقول له استرجع ليا هذيك لا فالور اللي عندي انا، او بيان هذاك السكريبت اللي عندي في وسط داك لا ميثود، او بيان هذيك لا فونكسيون اللي سميتها hours. دونك دابا شنو غادي ندير؟ غادي نقول له عاوتاني زاد شنو كتساوي. حنا شنو عارفين الساعه في الاول، من بعد كتكون عندي المينوت. كيكونوا عندي لي مينوت. بحال دابا الا جيت انا غير ليكزارسيس ديالي، دونك فوالا نجي ليكزارسيس. هانتوما كما كتلاحظوا هي دي بحال دابا 11 12 27 سكوند. دونك اول حاجه خاصني نجبد 11. حنا جبدناها، قلنا 11 هي اللي كتمثل لينا داك الاورز، هي اللي داش انا.
جيت قلت له اكس بوان جيت اورز، كي بحال اللي كنقول له عطيني الساعه ديال دابا خاصني نقول له عطيني الدقيقه مع داك الساعه، بحال دابا واش ل 11 و 12 دقيقه، واش ل 5 و 6 دقائق اكسيتيرا. يعني خاصني نقول له اكس بوان جيت مينيت، ونفتحوا الاقواس ديالنا اوبليغاتوارمون، لان هادو هما دي ميثود اللي كاينين في وسط داك لا كلاس اللي سميتها دايت. قلت لكم اللي شاف فيكم واحد لو لونغاج دو بروغراماسيون اللي سميتو جافا، او بيان الا كنتو شفتو دي لونغاج دو بروغراماسيون تريتيتو فيهم داك لا بارتي اللي اورينتي اوبجي او بيان انكابسولاسيون، فا اوتوماتيكمون غادي تكونوا عارفين شنو هو المعنى ديال كلاس، او ميم طون عارفين شنو هو المعنى ديال اوبجي. الوغ دابا غادي ندير هنايا دبليو، دونك كنكون عرفت القيمة ديال الساعة او ميم طون عرفت القيمة ديال الدقيقة. دابا باقي ليا سكوند، يعني نقول له اكس بوان جيت سكند، اوبليجي خاصنا نفتحو الاقواس بوان فيرغول، ودابا غادي نافيشي الساعة ديالي. دونك document رايت بوان فيرغول، فوالا. دونك غادي ندير هنايا اول حاجه ايكغيك، لان ايكغيك الا غادي تعطيني الساعه خاصني ندير كونكاتيناسيون مع ياش مع هاش، اي انسويت خاصني ندير هنايا سكوند، عفوا لي مينوت حنا حطيناهم في وسط هاد الفاريابل اللي سميتو زد، يعني خاصني نافيشي هنايا زد، فوالا دانا. دونك هنايا زد، انسويت كونكاتيناسيون مع ياش مع مينوت باغ اكزومبل. نديرو اي شنو العدد ديال لي سكوند، يعني هنايا دبليو، و خاصني نزيد واحد الكونكاتيناسيون، دونك خاصني اجوتي هنايا واحد الكونكاتيناسيون ديال اش ديال سكوند. دونك نديرو انجستري، نمشيو لاباج ديالنا ونديرو اكتواليزي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا شنو افيشيت اكزاكتومون الساعه ديال هاد المومون هادي. دونك هانتوما هو قال لي بان الساعه ديال هاد اللحظه هادي راها هي 20 35 مينوت و 22 سكوند. ها انا غادي ندير اكتواليزي، شنو غادي نلقى؟ غنلقى بانها ما بقاتش 22 سكوند ولا 47 سكوند. ممكن بحال دابا نتسنى جوستومون واحد لا دوغي او بيان واحد يعني واحد لو طون ديال 1 مينوت ولا 20 سكوند، وغادي نكتشف بان هادي ما غتبقاش 35 غادي تولي 36. دونك نديرو اكتواليزي. هانتوما كما كتلاحظوا ها هو قال لي دابا الساعه ديالك هي 8 و 36 دقيقه اي 3 سكوند، يعني دابا تقريبا قلت 9 قل الثلث، يعني دابا في هاد المومون هادي تقريبا 9 قل الثلث. وهاد لا دات هادي اللي عطاونا راها هي لو طون ديال هاد لو مومون هادي. دابا حاليا 9 قل الثلث، يعني دابا كنكونو جاوبنا على ياش على واحد لابارتي في هاد ليكزارسيس، يعني عرفنا جوستومون شحال الساعه. وانما لوبجيكتيف ديالنا هو اننا نعرفو ماشي غير الساعه، بغينا نعرفو حتى لا دات. يعني يقول لك بحال دابا اوجوردي راه 2020 شهر واحد في واحد، وعاد من بعد شنو يقول لك راه الساعه هي مثلا 9 لاب ولا 9 قسمين اكسيتيرا. دونك اجي نديرو بعدا واحد الريكابيتول هادشي هذا اللي صوبنا. دونك اول حاجه شنو درنا ديكلاراسيون دي فاريابل، حطيت اكس يكغيك زد دبليو، هادو مجرد متغيرات. كتقول لك القاعده لو طون اللي تكون باغي تعرف فيه لا دات دوجوردي او بيان الساعه اكزاكت ديال داك المومون، راه خاصك تعتمد على ياش على واحد لا كلاس. هاديك لا كلاس راه سميتها ديت، هاديك لا كلاس راه سميتها ديت. منين كنقول لك كلاس كيف بحال اللي كنقول لك جوستومون واحد سكريبت، يعني واحد البروغرام اللي ديجا نصوبو لينا اللي حنايا كنستعنوا به باش نقدو نافيشيو لا دات او بيان الساعه ديال داك المومون. يعني انا شنو درت؟ مشيت درت لا كرياسيون ديال واحد لوبجي. فوق ما تشوف نيو فوق ما تشوف نيو عارف بان هذاك العنصر راه عباره على ياش، عباره على اوبجي. يعني شنو درنا؟ مشينا درنا ديكلاراسيون تو سامبلومون ديال دي فاريابل،
وبقينا كنديرو لكل فاريابل لينيسياليزاسيون ديالو. قلنا بان اكس كتساوي واحد لوبجي، يعني اكس تساوي نيو ديت، وقلنا ديت هي عباره على واحد لا كلاس. هذيك لا كلاس الا مشينا قلبنا عليها شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو جوستومون فيها دي سكريبت. هادوك لي سكريبت هما اللي كيمكنونا حنايا باش نعرفوا اكزاكتومون لا دات او ميم طون الساعه ديال هاد المومون هادي. من بعد شنو درت الديكلاراسيون ديال دوطخ فاريابل اللي هو y، وداك y درت له لينيسياليزاسيون ديالو. شنو قلت له x.getHours، كيف بحال اللي كنقول له لا كلاس ديالي x. انا طبعا ما عنديش واحد لا كلاس اللي سميتها x، وانما لو طون اللي درت فيه لينيسياليزاسيون ديال x راني شنو درت واحد لوبجي، وهذاك لوبجي ديجا فيه واحد لا كلاس اللي هي date. فهمتي؟ دونك درت x.getHours كيف بحال اللي كنقول له لا كلاس ديالي اللي سميتها ديت. انا راني اصلا درت لها لينيسياليزاسيون فاش في واحد الفاريابل اللي هو اكس. يعني اكس في هذه الحاله هذه كيف بحال اللي كيرجع، كيف بحال اللي كياخذ القيمه ديال داك لا كلاس. كنقول له اكس بوان جيت اورز، كيف بحال اللي كنقول له خذ لي الساعه من هذيك لا كلاس اللي هي ديت. عاوتاني فاش كنقول له اكس بوان جيت مينيت، كيف بحال اللي كنقول له خذ لي لي مينوت اللي كاينين فين في هذيك لا كلاس باش يعطيني اكزاكتومون الساعه ديالاش ديال هذا المومون. وهاد get hours، هاد get minutes، هاد get second هما عبارة على دي ميثود او بيان فانكشن اللي كاينين في داك لا كلاس اللي سميتها date. داكشي علاش كنقول له get hours. عاوتاني قلت له get minutes، عاوتاني قلت له get second. انا شنو باغي الساعة اكزاكتومون، بغيت الساعة تالكال، بغيت دابا شحال في الساعة بالمينوت وبالسكوند. دابا اجي نرجعو لاباج ديالنا ونديرو اكتواليزي. شنو غادي نلقاو بان هاد اللحظه هادي راها ولات شحال؟ ولات 9 دقال الثلث، ولات 9 دقال الثلث. اجي نديرو اكتواليزي، ها هي دي 20 40 و 3 ديال لي سكوند. ديرو اكتواليزي، ها هي دي 20 و 40 مينوت و 7 ديال لي سكوند. يعني راه الساعه ديالي انا خدامه كيف ما هما طلبوها مني في لي لونسي ديال ليكزارسيس، انا صوبتها. دونك كنكونو دابا جاوبنا جوستومون على ياش، على واحد لابارتي من هاد ليكزارسيس. يعني لابارتي اللي جاوبنا عليها راها هي هادي. دونك لابارتي اللي جاوبنا عليها راها هي هادي. ممكن فحال دابا نجي دونك هنايا نزيدو واحد نديرو واحد لاكا، فوالا. هانتوما كيما كتلاحظوا دونك كيما هما داروا حتى انا راني درت. دونك دابا شنو باقي خاصني نافيشي اكزاكتومون شنو اكزاكتومون لا دات. يعني انا بغيت البروغرام او بيان سكريبت اللي نكتبو يقول لي باننا هاد النهار راه هو مثلا لو ميركودي 1 جانفي 2020. يعني هادشي هذا هو اللي بغيتو. دونك شنو غادي ندير؟ غادي نجي عاوتاني ندير ديكلاراسيون ديالاش ديال دوطخ فاريابل. غادي ندير فحال دابا هنايا ا بي سي دي. دونك خاصني ندير لينيسياليزاسيون ديالاش ديال كل فاريابل. دونك غادي نقول له بان ا مثلا كتساوي اكس بوان get full years 1. هكا نفتحو الاقواس ديالنا بوان فاليو. دونك غادي نجي انا هاد المره هادي ونافيشي ا ونشوف واش غادي تعطيني لا دات. راه هادشي هذا اللي كنكتبو هنا راه هو عباره على ايش؟ على واحد لا ميثود او بيان واحد لا فونكسيون اللي كاينه في داك لا كلاس اللي سميتها دات. يعني نتا راه ماشي غادي تجي وتكتب اللي بغيتي، راه خاصك تكتب المسميات كوم الفو. كما انا كاتب هنا get hours minutes second full year، راه خاصك تكتبها كيف ما مكتوبه. ماشي تقول hour هي فوالا كتبها بالطريقه اللي بغيت، لا، خاصك تكتبها كما داك الناس كتبوها في لا كلاس ديالهم اللي سميتها ديت. دونك نديرو اونجستري ونمشيو نشوفو واش فريمون غادي تخدم ولا لا. دونك فوالا تما كما كتلاحظوا ها هو قال لي حنايا دابا فين؟ حنايا في 2020. يعني دابا شنو عرفت اكزاكتومون السنه فين كاين انا. يعني ها انا كنكون جاوبت على هاد لابارتي هادي. دونك ها 2020. دابا شنو خاصني مثلا نعرف بحال دابا يعني دونك نديرو كي بعدا
يعني خاصني نعرف مثلا دونك باستثناء لو موا وباستثناء شنو سميتو لو جور، يعني هادو بجوج واحد الحالة استثنائية لأن غادي تكون فيهم واحد شوية ديال الخدمة. يعني شنو باقي نعرف يعني شحال اليوم في التاريخ، يعني اليوم شحال، واش اليوم واحد ولا جوج ولا ثلاثة. يعني دابا حنايا شنو عرفنا بأن حنايا في سنة 2020. اجي دابا نشوفو كيفاش نعرفو شحال اكزاكتومون اليوم. يعني غادي نقولو هاد المرة get، اجي نجاوبو date ونشوفو شنو غتعطينا. دونك خاصني بعدا نافيشيها باش نشوفو واش هي اللي غادي تعطيني اجوردي شحال. دونك بي هنايا فوالا، هي عطاتني هنايا واحد. هانتوما كما كتلاحظوا يعني قالت لي باننا راه حنايا في سنة 2020 فاش في واحد، ولكن هاد واحد فين؟ اين شهر؟ اين شهر؟ يعني دابا لاحظوا معايا شنو غادي ندير. دابا هادشي هذا راه جيسبر يكون باين لان هادو جوستومون سو سون دي، يعني درت انا جوستومون لينيسياليزاسيون ديال ديال كل فاريابل، وكل فاريابل طبعا هو يعني متغير. مشيت قلت له فحال دابا كيساوي هاديك لا كلاس اللي ديجا معرفين فيها هاد لي ميثود اللي انا اعتمدت عليهم. فاش اعتمدت على hours، على minutes، على second، full year، date، هما سو سون دي ميثود او بيان سو سون دي فونكسيون اللي ديجا كاينين فين في داك لا كلاس اللي سميتها دات. وهاديك لا كلاس اللي سميتها دات هي اللي غادي نلقاو فيها شنو؟ هاد لي ميثود او بيان هاد لي فونكسيون اللي كيساهموا او بيان اللي كيبسطوا علينا هاد العمليه باش نقدروا نعرفوا اكزاكتومون لا دات دوجوردي اي الساعه ديالنا. دونك دابا لاحظوا معايا شنو غادي ندير. دابا شنو باقي ناقص؟ باقي ناقص اليوم شنو هو، او ميم طون باقي ناقص اين شهر. يعني خاصني نجي لهنا بحال دابا انا السيف ديالي غادي نعاود نديرهم في فاريابل، كل وحده نديرها بوحديتها ماشي مشكل، ممكن تخليهم مجموعين مي انا بغيت نديرها بوحديتها. يعني خاصني ندير لا كرياسيون ديال واحد طابلو اوبليغاتوارمون، خاصني نكريي واحد طابلو. غادي نبدا مثلا هنا، خاصني نبدا اوبليغاتوارمون بديمونش، خاصني ندير واحد الفيرغول. هذا راه عباره على ايش؟ على طابلو، يعني هادشي هذا اللي كنكرييه راه هو طابلو. هنا غادي ندير لاندي، هنا غادي ندير ماغدي، ميركودي، دونك جودي. هنا خاصنا ضروري لي كوتاسيون حيتاش هادو عبارة على دي شين دو كاركتير. دونك ديمونش، لاندي، ماردي، ميركودي، جودي، فوندرودي، اي اونفان عندي سامدي. سا مارش. دونك دابا شنو درت لا كرياسيون ديال واحد طابلو. هاد الطابلو شنو فيه لي جور lundi mardi mercredi jeudi vendredi samedi et dimanche. دونك دابا لاحظوا معايا شنو غادي ندير. خاصني نجي ونعاود نديكلاري دوطخ فاريابل. بحال دابا هاد الفاريابل غادي نقول انا هو اي مثلا، وغادي نجي لهنا وندير اي ديالي شنو كتساوي. لاحظوا معايا غادي ندير اي كتساوي سي، ونفتح هاد المعقوفات ونقول له x بوان get day. كيف حال هكا نديرو انجستري ونجيو لهنا وخاصنا نافيشيو شنو لو جور ديال اوجوردي باش نشوفو هادشي هذا واش خدام. دونك كونكاتيناسيون مع اي صافي، هادشي هذا اللي كنت كنقلب عليه. دونك هانتوما لاحظوا معايا درت لا كرياسيون ديال واحد الطابلو. هذاك الطابلو حطيت فيه جوستومون دي شين دو كاركتير. هاد لي شين دو كاركتير هما عباره على ياش؟ على لي جور ديال لا سمين. جيت قلت له بان السي ديالي راها عباره على ياش؟ على واحد الطابلو. هاد الطابلو شنو فيه لي جور، فيه لاندي ماردي ميركودي جودي فوندرودي سامدي اي ديمونش. شنو جيت درت الديكلاراسيون ديال دوطخ فاريابل اللي هو اي. لو طون اللي مشيت درت فيه شنو؟ مشيت ودرت
لينيسياليزاسيون ديال داك الفاريابل اي. شنو قلت له هنايا سي كيف حال اللي كنقول له لا ميثود ديالي دي، ياك بغيتك تاخد ليا لو جور ديال اوجوردي منين؟ من هاد الطابلو اللي سميتو سي. حيتاش كنت ما درتش هنايا سي، شنو كان غادي افيشي ليا؟ كان غادي افيشي ليا جوستومون رقم جوج، لان لو ميركودي راه كيساوي رقم جوج. علاش بديت انا بديمونش؟ لان القيمه ديال ديمونش او بيان لاندكس ديال ديمونش راه هو زيرو. لاندي راه واحد، ماغدي راه جوج، ميركودي راه ثلاثة، يعني كان عفوا كان غادي افيشي لنا ثلاثة ماشي جوج. جودي هي ربعة، فوندغودي هي خمسة، سامودي شحال هي ستة. ولكن انا ما بغيتش نافيشي نهار بالنهار، بحال دابا هو كنت بغيت نافيشي بحال دابا نهار بالنهار كان غيعطي ليا على اساس انه رقم. غادي يقول لي بحال دابا ديمونش راه ديجا لانديكس ديالو كيساوي زيرو، غادي يقول لي بحال دابا لاندي ديجا لانديكس ديالها كيساوي واحد، يعني عطيني واحد ولا زيرو ولا جوج ولا ثلاثة على حساب. اوجوردي ميركودي يعني كان غادي افيشي ليا رقم ثلاثة، ولكن انا ما بغيتش نافيشي رقم ثلاثة، ما بغيتش نافيشي لاندكس، ما بغيتش نافيشي لاندكس، بغيت نافيشي لو جور اكزاكت. كون ما درتش لا كرياسيون ديال هاد الطابلو هذا ما كانش بامكاني نكريي شنو، عفوا ما كانش بامكاني نعرف لو جور اكزاكت ديال اوجوردي. دونك دابا ناقصنا جوستومون واحد شويه ديال الترتيب، يعني خاصني نجي هنا ونقول له كيما عطاونا هما. دونك هنا كونكاتيناسيون اوبليغاتوار، دونك نقول له nous sommes le شنو هنايا خاصني نافيشي لو جور، يعني غادي نافيشي اي. nous sommes le mercredi. ها شحال في لو ميركودي، يعني باش نقول له شحال اكزاكتومون في لو ميركودي خاصني نافيشي بي. علاش بدلت بي؟ لان بي هي اللي افيشات لينا هاد رقم واحد اللي كتلاحظوا. دونك كونكاتيناسيون معايش مع بي، دونك خاصني نجي لهنا وندير واحد ندير هكا، نعطيها جوستومون اسباس باش ما يجينيش حاجه لاصقه حدا حاجه، يعني هذا راه جوست واحد ليسباس. دونك نستفو جوستومون هادشي هذا. دونك قلت باننا لو سوم لو، يعني لو سوم لو ميركودي ان. شنو باقي؟ باغيين نعرفو لو موا، واش جونفيي واش فيفريي واش مارس واش ديسمبر واش اوت واش اكسيتيرا، يعني بغينا نعرفو اكزاكتومون شنو هي لا دات. دابا حنايا هادشي كامل اللي كنديروه راه حنايا كنقلبو جوست على واحد لا دات، وكتقول لك القاعده الا كنتي باغي تقلب على واحد لا دات ولا واحد الساعه خاصك دير الاستعانه بصديق. دابا حنايا كنقومو بالاستعانه باش عن طريق واحد لاكلاس اللي سميتها ديت. هاديك لاكلاس واحد الناس صوبوها لينا، وإلا مشينا حنايا لداك لاكلاس نشوفو شنو فيها، نلقاو فيها جوستومون دي سكريبت سو فورم ديالاش ديال دي ميثود. يعني تلقى واحد لا ميثود سميتها اور، واحد الميثود سميتها مين، سكوند، فلير، ديت، داي اكسيتيرا. يعني غادي تلقى فيها جوستومون دي ميثود. هادوك لي ميثود هما اللي حنايا كنستعنوا بهم باش نقدو شنو، باش نقدو نعرفو اكزاكتومون لو جور اللي حنايا فيه بالساعه، بالدقيقة، بالثانية، بالشهر، بالعام، بلو جور اكسيتيرا. دونك فوالا، دونك ناقصنا شوية الترتيب. دونك خاصني نرجع لهنا نشوف شنو قالك نو سوم لو جودي. دونك صوبناها صوبناها، باقي لنا جونفي. دونك موراها خاصنا السنة، يعني السنة حطيناها في وسط يعني هنايا خاصني نافيشي دونك هنايا لافيشاج ديال دونك كونكاتيناسيون اوبليغاتوار. وقبل ما نافيشي خاصني ندير واحد ليسباس. دونك هنايا حتى هي كونكاتيناسيون. دونك شنو خاصني نحيد دابا؟ عاد نحيد هادشي هذا من هنا. سا مارش. دونك نديرو اونجستري. دابا خاصني نرجع ندير اكتواليزي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا ها هو قال لي نو سوم لو ميركودي، و فريمون اوجوردي راه لو ميركودي شحال واحد فين في 2020. ها هي 2020 هادي الساعة، يعني خاصني ندير شي اسباس ولا شي حاجة. دونك فين هي الساعة؟ هي دونك هنا خاصني اجوتي شي اسباس ولا شي حاجة وحدة أخرى. دونك هنايا بحال دابا نقول ندير هادي اونجستري يعني اند ولا اي
هانتوما كيما كتلاحظوا. دونك نو سوم لو ميركودي 1. شنو باقي خاصني اوبليغاتوارمون ناجوتي لو موا، يعني اللي باقي ناقصني دابا هو لو موا. واش حنا في ديسمبر، واش حنايا في اوت، واش حنايا في اكتوبر، واش حنايا في نوفمبر، واش حنايا في سبتمبر اكسيتيرا. يعني باش نقد ندير هاد العمليه هادي خاصني اوبليغاتوارمون ندير لا كرياسيون ديالاش او بيان ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل. هذاك الفاريابل غادي يكون كيساوي واحد طابلو، يعني كيساوي دي فالور سو فورم ديالاش ديال طابلو. يعني ندير بحال دابا var دونك كوم دابيتود ديكلاراسيون ديال شي فاريابل. نقولو بحال دابا var b كيساوي، يعني خاصني ندير طابلو، وفي وسط الطابلو شنو خاصني نحط لي موا ديالي. بحال دابا عندي جونفيي، انا عندي جوستومون باختصاص جون، فيفريي، مارس، افريل، ماي، جوان، juillet, août, etc. دونك هانتوما شنو درت ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل اللي هو بي، وطبعا هاد بي هذا لو طون اللي درت له لينيسياليزاسيون كان سو فورم ديال واحد الطابلو، وهاد الطابلو كونتيان جوستومون دي موا. علاش كونتيان دي موا؟ لانني انا باغي نعرف اكزاكتومون اين موا انا فيه. الا مشيت اعتمد جوستومون على داك لا ميثود اللي هي get mount، شنو غادي يدير؟ ما غاديش يعطيني اكزاكتومون اين موا انا فيه، غادي يقول لي الرقم ديال داك الموا. بحال دابا غادي يقول لي انت راك في شهر واحد، انت راك في شهر جوج، انت راك في شهر 10. انا ما بغيتش نشوف داك 10 ولا واحد ولا جوج، بغيت نعرف داك 10 شنو هو، بغيت نعرف داك واحد شنو هو، بغيت نعرف داك جوج شنو هو. بحال دابا اوجوردي راه حنايا في جونفي، يعني خاصو يقول لي راه حنايا في جونفي. دونك شنو درت لا كرياسيون او بيان ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل. هذاك الفاريابل لو طون اللي درت فيه لينيسياليزاسيون كان سو فورم ديال طابلو، وهذاك الطابلو فيه جوستومون دي فالور اللي كيدلو على اش؟ على لو موا. انا حبست جوستومون حد اوت، وانتم طبعا خاصكم تكملوا جوسكا ديسمبر. الوغ هنايا غادي نجي دونك خاصني قبل نديكلاري عاوتاني دوطخ فاريابل. بحال دابا ندير او، دونك هنايا او طبعا كتساوي بي ديالي، ونفتحو معقوفات. ومن بعد شنو خاصني ندير؟ خاصني نقول له x بوان جيت شنو الشهر هو مونت بوان جيت مونت. هكا ونفتحو الاقواس ديالنا كوم دابيتود. ودابا ناقصاني جوست لافيشاج، يعني فين خاصني نافيشي. دونك اي كتمثل ليا داي، بي كتمثل ليا لا دات. دونك خاصني نافيشي قبل العام. دونك العام هو يعني هنا خاصني نافيشي هنا. دونك كونكاتيناسيون اوبليغاتوار. دونك هنا بحال دابا غادي ندير هكا، وهنايا شنو نافيشي؟ خاصني نافيشي او. وهنا بحال دابا شنو غادي ندير اسباس. دونك اونجستري، راجع النافيغاتور ديالي وندير اكتواليزي. دونك هانتوما كيما كتلاحظوا معايا هو عطاني جون، يعني جونفيي. انا بحال دابا انا اللي كتبتها مختصره، كتبت لو جون. الا جيت كتبت لو جونفيي راه غيعطيني جونفيي. ها انت اكتواليزي، ها هو عطاني جونفيي. يعني شنو درت؟ جاوبت جوستومون على لينونسي ديال ليكزارسيس 8. في ليكزارسيس 8 قال لك اسيدي بغينا نديرو لانسيرسيون ديال لا دات دوجوردي اون ميم طون الساعه. هانتوما كيما كتلاحظوا جيت درت لانسيرسيون ديال لا دات، قال لك نو سوم لو ميركودي. اكزاكتومون ايفيكتيفمون دابا هو لو ميركودي لو 1 جونفيي 2020. راه اليوم راه واحد في شهر واحد 2020. اند شنو الساعه اكزاكتومون ديال هاد المومون؟ دابا راه 9 وقسمين و31 سكوند. راه الا درت اكتواليزي غنلقاها ولات 9 و11 دقيقه، لسه ديال لي سكوند. يعني هذا راه عباره على الساعه، هي اول بارتي خدمناها. اما لا بارتي الثانيه هي هاد لا بارتي ديال لا دات، يعني اوجوردي راه هو لو ميركودي لو 1 جونفيي 2020. سي بون. دونك اجي نديرو واحد الريكابيتول لهاد الشي هذا اللي صوبنا،
ونشوف. دونك تيقول لك في لو طون اللي تكون باغي تعرف نتايا لا دات ولا الساعه ديال داك المومون اللي نتا فيها، تيقول لك اوبليغاتوارمون شنو خاصك استعانه بصديق. حنا الصديق ديالنا في هذه الحاله راه هو لا كلاس اللي سميتها دايت، يعني هذيك لا كلاس اللي المسمى ديالها دايت هي اللي حنا استعنا بها. هذيك لا كلاس راه حنا الا مشينا ليها غادي نلقاو فيها دي ميثود، بحال دابا لا ميثود اور، لا ميثود مينيت، لا ميثود سكند، لا ميثود فلير، لا ميثود ديت، لا ميثود داي، لا ميثود مونت. هاد لي ميثود هما اللي كيمكنوني باش نعرف كل حاجه ولا فالور ديالها. بحال دابا قلت له الساعه كان خاصني اوبليغاتوارمون نقول له جيت اور. هاد جيت اور بحال اللي كنقول له استرجع ليا الساعه ديالي، يعني بحال اللي كنقول له خذ ليا الساعه اللي انا فيها دابا. ما جاياش خذ وانما هي ترجمه حرفيه جات كتعني خذ. دونك بحال اللي قلت له هاديك لا كلاس اللي سميتها دايت، هاديك لا كلاس اللي سميتها دايت ديجا فيها واحد لا ميثود سميتها جيت اور. وشوف رد ليا الساعه اللي كاينه تما. شنو دار هو؟ استرجع ليا الساعه وقال لي الساعه ديالك دابا راه 9:05 صامت. من بعد شنو درنا المينيت باش عطاني العدد ديال لي مينوت، من بعد درنا لي سكوند باش عطاني الثواني. شنو درت عاوتاني؟ درت فول يير بحال اللي كنقول له عطيني يعني العام اللي انا فيه، لاني اللي انا فيها. قال لي انت راك في 2020. من بعد قلت له لا دات باش يعطيني اكزاكتومون اين نهار في 2020. واش نهار واحد؟ نتوما عارفين الشهر شحال كيكون فيه 31 يوم ولا 30 يوم ولا 28 يوم على حسب الشهر. دونك هو قال لي راك نتايا في واحد اين شهر مازال ما شفنا. هي الحاله اللي درت ديال بي لو طون اللي درت فيها الديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل بي، فراه اوتوماتيكمون حطيت واحد الطابلو اللي فيه دي فالور اللي هما عباره على دي شين دو كاركتير اللي كيتكونوا ليا من شنو؟ من لي موا، كيتكونوا من الاشهر ديال السنه: جونفي، فيفري، مارس، افريل، ماي، اكسيتيرا. انا حبست جوستومون حتى اوت، نتوما خاصكم اوبليغاتوارمون تحبسوا حتى ديسمبر. غير حيتاش انا في هاد المومون هادي مجرد جونفي، على داكشي حبست فاش حبست في اوت. اما كون كنت بحال دابا انا في شهر 12 وحطيت جوستومون هاد لي فالور، راه ما كانش غادي يقول لي بانك نتايا في شهر 12. كان يقد يقول لي undefined، يعني يقول لي انت راك ما ديتيرمينيتيش ولا انت ما عطيتينيش انا شنو نقدم لك. فهمتوا؟ نتوما خاصكم اوبليغاتوارمون شنو؟ اوبليغاتوارمون توصلوا حد ديسمبر. سي بون. دونك جيت قلت له درت ديكلاراسيون ديال واحد الفاريابل باش قديت نافيشي هنايا. قلت له u كتساوي بي، فتحنا المعقوفات ديالنا وقلنا x.get mount. كيف بحال اللي كنقول له هذاك الطابلو ديالي اللي المسمى ديالو بي بغيتك تاخذ ليا شنو الشهر اللي فيه انا دابا. وطبعا خاصو يعتمد على هذيك لا ميثود اللي كاينه في وسط داك لا كلاس اللي سميتها دايت. على داكشي قلت له get mount. على داكشي قلت له get mount. دابا نتوما هادشي كامل خاصكم تاخدوه كقاعده. يعني تيقول لك في لو طون اللي تكون باغي دير فيه لانسيرسيون ديال واحد لا دات او بيان ماشي يعني لو موا، ولا الا بغيتي يعني غير عنصر واحد بحال دابا كنتي باغي تعرف غير اين عام انت، بغيتي تعرف الساعه، بغيتي تعرف اين شهر انت، بغيتي تعرف النهار في داك الشهر اللي انت فيه، فراه خاصك اوبليغاتوارمون الاستعانه بصديق. والصديق ديالنا قلنا هو داك لا كلاس اللي سميتو دايت. وقلنا هاد نيو هادي كتدل على ان هذاك العنصر كيمثل ليا واحد الحاجه اللي كتسمى اوبجي. شنو هو اوبجي؟ شنو هي كلاس؟ بالنسبه للناس اللي قرات لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي اوتوماتيكمون غادي يكونوا عارفين شنو هو كلاس او ميم طون عارفين شنو هو اوبجي. كنتي قريتي جافا فطبعا غادي تكون عارف شنو هي كلاس، عارف شنو هي اوبجي. كنتي مازال ما شفتي لا كلاس لا اوبجي، ف يعني تانكيات لو طون اللي غادي نوصلوا ليهم احنا غادي نشرحوهم اون ديتاي. نديرو واحد الريكابيتول مره اخرى. قلنا في لو طون اللي كنكونوا باغيين نديرو فيه لانسيرسيون ديال واحد لا دات راه خاصنا اوبليغاتوارمون نعتمدو على واحد لوبجي او بيان نعتمدو على واحد لا كلاس. لا كلاس ديالنا حنايا اللي غادي تمكننا من اننا نعرفو النهار اللي حنا فيه والعام اللي حنا فيه والشهر اللي حنا فيه والساعه ديالنا، هي لا كلاس اللي سميتها
ديت. على داكشي قلت نيو ديت، وقلنا هذا عبارة على ايش؟ على واحد لوبجي. الوغ من بعد بقيت كندير ديكلاراسيون ديال دي فاريابل، وكل فاريابل راني درت له لينيسياليزاسيون على حساب البوزوان ديالي انا. كنت باغي الساعة، قلت بان اكس كتساوي اكس بوان جيت اور، يعني كيف بحال اللي كنقول له عرفني على الساعة ديال دابا اللي كاينه فين، اللي كاينه في هاد لا ميثود، او بيان اللي كاينه في هاد لا كلاس اللي سميتها دات. وقلنا جيت اور هي عباره على واحد لا فونكسيون او بيان واحد لا ميثود اللي كاينه فين في دات. عشان نفس الفيلم، بغيت المينوت قلت له جيت مينيت، بغيت سكوند قلت له جيت سكند، بغيت العام قلت له جيت فول يير. غير واحد الحاجه، هادو راهما سو دي ميثود، هادو راهما سو دي فونكسيون، هادو راهما سو دي ميثود. انا كنقولها وكنعاودها، راه تجي تحيد له اس ولا تحيد له ايغريك راه ما يخدمش. خاصك تكتب المسميات كما ينبغي، خاصك تكتب المسميات كما ينبغي. بحال دابا انا نجي لهنا ونحيد له ام، ندير له اونجستري، نرجع للنافيغاتور ديالي وندير اكتواليزي. هانتوما لاحظوا معايا لو طون اللي حيدت داك الحرف اللي هو ام، درت اكتواليزي في النافيغاتور ديالي، ما لقيتش داكشي اللي انا كنقلب عليه. باش تعرف فين كاين الخلل، راه باغفوا كيكونوا هاد المشاكل هادو. باش تعرف فين كاين الخلل خاصك دير انسبكتي هادي، يعني تكليكي بالضغط ودير انسبكتي وتمشي للكونسول، وهو هنايا غادي افيشي لك الخطا فين كاين. يعني كيقول لك الخطا راه كاين فين في لالين 19، تكليكي عليها اوتوماتيكمون غيديك البلاصه اللي فيها الخطا هو دا الكرو. هو هنا كيقول لك التعليمات علاش كاين الخطا. بحال دابا قال لك encode type error، علاش؟ لان قال لك x.get is not a function isn't a function. ها هو تا قال لك بان هذه get month، حنا حسن حيدنا ام، يعني بحال اللي قلنا له get month. قال لك هي ليست عباره على واحد لا ميثود، هي ماشي فانكشن، هي راه ماشي فانكشن. باش عرفها هي ماشي فانكشن؟ لانك انت ديجا خدام في واحد لا كلاس اللي سميتها دايت، وهذيك لا كلاس قلنا اللي المسمى ديالها دايت ديجا فيها دي ميثود او بيان دي فونكسيون. يعني سواء كنقولوا ميثود سواء كنقولوا فونكسيون، هادو كيبقاو مجرد مسميات. هو شنو عنده؟ هو عنده مونث ما عندوش اوث. على داكشي قال لك x.getSouth isn't a function. هانتوما كما كتلاحظوا افيشا ليا ليرور، يعني انا عرفت بان الخطا ديالي كاين في لالين 19، يعني الخطا ديالي راه هو كاين في هاد لالين هذا. يعني خاصني نجي لهنا وناجوتي الحرف ديال ام، اونجستري، نرجع دابا النافيغاتور ديالي وندير اكتواليزي. دونك هانتوما كما كتلاحظوا لو طون فاش درت لا كوريكسيون ديال داك الخطا اللي كان عندي، هادشي هذا جا كوم يلفو، والبروغرام ديالي خدام، او بيان السكريبت اللي حنا درنا هو خدام. يعني وبهذا كنكونوا جاوبنا على اش؟ على لينونسي ديال ليكزارسيس 8. هانتوما كما كتلاحظوا في لينونسي ديال ليكزارسيس 8 قال لك انسيري لا دات دوجوردي دون لو دوكيمون، يعني هما لوبجيكتيف ديالهم يديروا لانسيرسيون ديال لا دات دوجوردي. بحال دابا هنا عطانا واحد ليكزومبل، قال لك لو سوم لو جودي 1 جانفي 2001 11 و 12 دقيقة 27 سكوند اكسيتيرا. دونك حنايا راه لو طون اللي غادي تكون نتا كدير فيها لافيشاج او بيان لانسيرسيون ديال داك لا دات، طبعا غادي يعطيك لا دات اكزاكت، لا دات تيل كيل اللي عندك نتا في داك المومون. يعني غيقول لك بانك نتا راك في لو ميركودي، يعني انا شخصيا اوجوردي راه هو لو ميركودي لو 1 جانفي 2020. الحاجة الثانية شنو هي؟ هي الساعة. دابا تيقول لي بان الساعه اللي انت فيها راه هي 9 دونك نديرو اكتواليزي، راه هي 9 و23 سكوند. اشاك فوا فوق ما تدير اكتواليزي كل ما هو تيزيد العدد ديال لي سكوند. هانتوما كما كتلاحظوا اكتواليزي 33 سكوند اكسيتيرا، يعني الساعه ديالي راها خدامه بالطريقه اللي هما بغاو. دونك علاش بالضبط؟ يعني واحد الحاجه اللي كنتمنى انكم تكونوا فهمتوها هي، قلنا في لو طون اللي كنكونوا باغيين، يعني اخر مره غادي نعاود ندير واحد الريكابيتول لهاد ليكزارسيس هذا. قلنا في لو طون اللي كنكونوا حنايا باغيين نديرو فيه لانسيرسيون ديال واحد لا دات، خاصنا اوبليغاتوارمون الاستعانه بصديق. الصديق ديالنا هنايا هو عباره على واحد لا كلاس اللي سميتها ديت، وكلاس يعني
كمفهوم نقد نقول لكم بأن كلاس هي عبارة على واحد البلو برينت أو بيان واحد البروتوتيب. الناس اللي شافت جافا، الناس اللي قرات لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي غادي تكون عارفاني علاش كندوي. بارابور الناس اللي مازال ما شافتش هادشي هذا، راه كاينين دي سيونس لي كونساكري جوستومون لي كلاس او ميم طون لي زوبجي. ولكن دابا في لي لونسي ديال ليكزارسيس طلبوها منا، يعني خاصني اوبليغاتوارمون نعتمد على ايش؟ على هاد الصديق ديالنا اللي هو لا كلاس ديت، باش نقد انا نعرف شنو هي لا دات اكزاكت ديال اوجوردي. دونك شنو درت ديكلاراسيون ديال دي فاريابل، او ميم طون بقيت كندير لينيسياليزاسيون ديال كل فاريابل. قلنا اكس كيساوي نيو ديت، وقلنا فاش كنلقاو نيو هذاك العنصر كيتسمى اوبجي. ومن بعد درت لينيسياليزاسيون ديال ايكغيك، كيف بحال اللي قلت له بغيت انا الساعه ديالي نعرفها شحال دابا، بغيت نعرف شحال في الساعه، وهذاك يعني داك الساعه اللي غادي تقول لي نتايا خزنها ليا فين، في داك الفاريابل اللي سميتو ايكغيك. من بعد قلت له زد كيساوي اكس بوان جيت مينيت باش يقول لي شحال مينيت ويخزنها في زد اكسيتيرا. من بعد انا فاش كنت باغي نعرف يعني لو موا ولا كنت باغي نعرف لو جور بالمسمى ديالو، كان خاصني اوبليغاتوارمون شنو ندير؟ كان خاصني اوبليجي ندير واحد الطابلو، وهذاك الطابلو نحط فيه المسميات كوم الفو. حيتاش الا مشيت حتى ما قلتلوش مثلا دي شومبر، لا عفوا، دي ديمونش لاندي ماردي، الا ما قلتلوش لي جور ديال لا سمين، هو شنو غادي يدير؟ هو غادي يخرج من باب واسعة، غادي يعطيك جوستومون ولا غادي يسترجع لك فقط لا فالور ديال داك لاندكس اللي فيه ديمونش. بحال دابا ديمونش هو عنده كيساوي زيرو، لاندي هو عنده كيساوي واحد، ماغدي هو عنده كيساوي جوج، ميركودي هو عنده كيساوي ثلاثة. حنايا اوجوردي شنو عندنا لو ميركودي، يعني غادي يقول لك انت راك في النهار الثالث. انا ما بغيتش نعرف راسي واش في النهار الثالث، انا بغيت نعرف راسي واش في لو ميركودي ولا في لو جودي. ما بغيتش نعرف راسي، ما بغيتوش انا يقول لي راك انت في النهار الثالث، لا راك انت في النهار الثامن، لا راك انت في النهار 20. اسيدي بغيتو يقول لي اكزاكتومون لو جور اللي انا فيه. كان خاصني اوبليغاتوارمون ندير لا كرياسيون ديال واحد طابلو. هذاك الطابلو حطيت فيه لي جور ديالي انا، باش في لو طون اللي قلت له جيت داي شنو دار هو؟ ما عطانيش لا فالور ديال الداي، يعني ماشي قال لي راك انت في النهار الرابع، لا راك انت في النهار الثاني، لا راك انت في النهار الثالث. قال لي لا، عطاني لا فالور او بيان عطاني المسمى ديال داك لو جور، قال لي انت راك في ميركودي. سا مارش. من بعد شنو كنت باغي نعرف؟ كنت باغي نعرف لو موا. نفس العمليه، كنت ما درتش طابلو فيه لي موا، شنو كان غادي يدير؟ غيقول لي لا انت راك في الموا الاول، لا انت راك في موا 12، لا انت راك في موا 11، لا راك انت في موا 10. لا، حنا بغينا نعرفو كل حاجه والمسمى ديالها. الا كنا في جونفي رحنا في جونفي، كنا في فيفري رحنا في فيفري، كنا في جويي رحنا في جويي. اصلا هادشي اللي طلبوا منا هما في لينونسي ديال ليكزارسيس. على داكشي درت لا كرياسيون ديال واحد الطابلو، وطبعا حطيت فيه لي فالور اللي عندهم علاقه بلي موا. وقلنا خاصكم تكملوا حد ديسمبر، انا كملت جوستومون واحد اوت، ولكن كون كنت في ديسمبر كنت غادي نكمل في ديسمبر، ولكن نتوما دو بريفيرونس كملوا في ديسمبر، ما غاديش تخسروا حتى شي حاجه، غتبقاو جوستومون 4 موا. الوغ من بعد يعني حطيت المسميات، يعني حطيت المتغيرات ديالي، درت لهم لينيسياليزاسيون. اخر حاجه كانت عندي هي لافيشاج، وقلنا باش نقدو نافيشيو واحد الحاجه في النافيغاتور ديالنا خاصنا نعتمدو على ياش على هاد الستيتمنت اللي المسمى ديالها document رايت. فتحنا الاقواس ديالنا، سالينا بوان فيرغول، وبقيت جوستومون كنحط هادوك لي فاريابل اللي انا بغيتهم نافيشيهم، او ميم طون هادوك الفاريابل اللي كيمثلوا ليا هادوك لي فالور اللي انا كنقلب عليهم. كنقلب على الساعه فين حطيتها في المتغير ايغريك. لو طون فاش جيت نافيشي، ها انا افيشيت ايغريك هنايا. كنقلب على المينيت، حطيتها فين؟ في الفاريابل اللي سميتو زد. لو طون اللي كنت باغي نافيشي، ها انا افيشيتها، يعني ها انا حطيت زد ديالي اللي انا باغي نافيشيها. عاوتاني شنو عندي العام، بغيت نعرف اين عام انا فيه، حطيتها في واحد الفاريابل سميتو ها انا جيت لهنا وافيشيت اكسيتيرا. يعني درت جوستومون دي فاريابل باش في لو طون اللي كون باغي نافيشي نسهل عليا، باش ماشي بحال دابا ايكغيك. فين هي ايكغيك؟ فوالا، هادي هي ايكغيك. قلت علاش ما نحطهاش في فاريابل ولا نجي لهنا وناخدها، وفي لافيشاج نجي ونبقى نحط كل حاجه هكا. حط هادي هكا، عاوتاني زاد، خود زاد. فين هي زد؟ هنايا هي هادي. حيد زد من هنا وحطها هنايا. دونك قلت دو بريفيرونس ندير ديكلاراسيون ديال دي فاريابل باش يسهلو عليا. سي بون.
دونك جيسبر انني كون وصلت لكم المعلومه كوم الفو. وطبعا اللي ما فهمش شي حاجه نيزيتي با دو نو كونتاكتي. وهذا هو السكريبت ديالنا اللي صوبناه واللي بيه قدينا نديرو لافيشاج ديال لا دات اكزاكتومون دوجوردي. هو تيقول لك نو سوم لو ميركودي 1 جانفي 2020 and يعني 29 ولا 26 مينوت و 28 سكوند. راه لو طون اللي نتا غادي تصوب فيه هاد السكريبت هذا غادي تكتشف بان هاد السكريبت كيعطيك اكزاكتومون لا دات دوجوردي بالساعة بالثانية بالمينوت بالعام بلو موا بلو جور و ميم طون باش بالنهار ولا في يعني شحال في الشهر. بحال دابا اليوم راه 1 جونفي يعني لو طون اللي نتايا غادي تصوب فيه هاد البروغرام هذا راه غادي يعطيك اكزاكتومون لا دات اللي نتايا فيها. ودير واحد لا كومباريزون، جبد التليفون ديالك ولا سير للبيسي اللي انت خدام فيه وشوف واش فريمون داك الساعه اللي كاينه تما عندك هي الساعه اللي عطاك. فهمتي؟ يعني غادي يعطيك اكزاكتومون لا دات ديال اش ديال اوجوردي.